ولد الجنرال بخت خان جويا راجبوت في باريل عام 1793، وهو ابن شقيق القديس حضرة السلطان محمود جويا الذي يقع قبره في فيروزيبور. كان ينتمي إلى عائلة جوية من راجبوت الذين بعد أن اعتنقوا الإسلام من راجستان جاءت إحدى المجموعات إلى البنجاب وهاجر الآخر إلى باريل. يعتبر باخت خان شخصية مهمة في حرب الاستقلال عام 1857. شارك في حرب الاستقلال ضد البريطانيين إلى جانب جيشه وأدى إنجازات بارزة. بعد فشل حرب التحرير اختبأوا نصح بخت خان جوية بهادور شاه ظفر بتشكيل وتنظيم جيش متمردين ضد الفرنجي، الأمر الذي رفضه بهادور شاه ظفر. لكن بخت خان أثار تمردًا ضد البريطانيين. يقول المؤرخون إنه في سبتمبر 1859 أجبرت القوات البريطانية باخت خان على البقاء خارج دلهي، ويقول البعض إنه اختبأ في تلال نيبال لبضعة أيام. في 13 من مايو 1859 أصيب بجروح واستشهد في غابات تيراي. دفن الجثمان في مقبرة سارن، التي هي الآن في باكستان والتي تسمى الآن جوزينا، بقلم سعد الله جويا.